نعمت څه شی دی؟ قرآن، کتاب رضیت لکم الاسلام مدینه. اسلام څه شی دی؟ همدا کتاب. سنت شرح ده هم عجیبه ده که هلته نعمتي وی او دلته دینکم وی. نعمت خدا الله دې کې الله ته نسبت وکړه، لیکن دینی لفظ یې نه وي. دینکم چې ګورې اخذ پتا دی، نعمت زما دی خو اخذ پتا دی. یا اعتصام بس کې ها جواب مونږ ته سړي جواب شو کړه. کتاب رسو اختر مقرر او موږ الله د مخکنه د اختر پر نازل کړی دی. فقال الله لرسوله الذي أنزل على عند الصحابة كتاب الذي هدى الله ورك پیغمبر اغه چې الله سره الذي اغه ثوابونه چې الله سره دي على الذي باغ دنیا عندكم كتاب سره خبر الله شو اخرته ولا ورك دنیا نه لري او کتاب سره دي اغه ورته الله سره دي اغه ورته الله ولا غير وليغا. وهذا الكتاب الذي هدى الله به رسولكم لمناسبات فخذوا به تهتدوا لما هدى الله به رسول الله صلى الله عليه وسلم. نو کته وی دې کوي واده کتاب راغ سنت په پکې نه نه ما وی السنت جلها شرح لكتاب الله. شابته جواز شرح نه استنباط احکام دي. سنت بعد استنباط دي احکام قران نه مثلا راوځي او بعد کې شرح او بعد اجمال او بعد وخت کې یوازې شرح د اجمال نه ده، توضیح هم کوي د کیفیات د قرآن. مثال بدر کړه فاتوا حرثكم ان شئتم. نو پیغمبر سوی وی ګورې اتقوا الله فی صمام واحد. یا دې کنه نو توضیح هم کوي ورپسې شماره على النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم عليهم بكتاب شابت مناسبت شو وقال عبد الله بن سبع تعالى رب العالمين وعلى من هذا الحديث وانه تعالى تعالى يريد بعض اشهر الاسلام رفعكم غنيه کړه نور کتابونو د عملنا او یې پور تکړه پتاوت اسلام او محمد صلی الله علیه وسلم او محمد ما تاکم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه او ما د پاره د عموم د قران امروړي دي او سنت دي دي. ها او دې کله حضرت صلی الله علیه وسلم او عبد الله بن بلال او عبد الله بن عبد الله بن عمر رضي الله عنه وقال عبد الله بن مروان الجواري وهو يقوم لكن سنه الساعه على سنت اذا الله تكما طريقه سنت تمام طریقہ ورما یعمل او د رسول پای کې به اتباع کوم او چې طاقت می دا مخلوق په اتباع کې الله په مقابله کې نه کوم. شابه دعا قول النبي صلى الله عليه وسلم سنت مطابق رسول الله مبارک سنت یو کې فسردا او مسائل سنت یو واځ اکتفا سره بظاهر متوا رسول الله جواب کلم دې شابه وعلى كل واحد عن كل الذي لا عبد الذي ما بلا اله الا الله وعلى كل واحد قال عن شان عن قلب مسجد عن ولا رجل الرحمن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الجواري وبين انا بين رجل وقاتل بين اهل وجاء في يديه قال ولا تقول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن خلق بين يوم بالسهر او كلمه تشبه او كان عبد الله تعالى مثلا ورته شي د معجزاتونه ما هغه معجزات مثل داخل اخو ما خو لفظ کې مفرد څه ضمیر ضرورت دی ها او مراد د معجزات دي مثل داخل اومنا یا امنا له البشر مثل داخل خلق ثم معجزات ډیر دي نو امت یې لري ثم معجزات غټه د امت ثم معجزات دایمي دا امت دایمي معجزه والا د امت کا ځکه معجزه د نبوت دلیلی ورپسې شامل هغه معجزه ختم دو دایمین دا امید لرم اني اکثر متابعا يوم القيامه تابع څه چې اعتصام د سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم شابه صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لا يحل للمسلمين وقال عليه وسلم بما قدر ويحل بما من قال قال عن صلاه محيونا الى الاخوان هذه السنه تعالى وقرآن يتفهمه ويتفهمه ويتفهمه
وبين الحديث يا ابو العباس قال عبد الرحمن وحديث قال سفيان رواه عن روايه قال جلست الى شيخ عن هذا المسجد قال الذي عمر بن هذا قال احمد قال هذا في ان تقرا الرجال لا بدي بيت الله كي دي كدنا خلانا الى ارض تقسيم تمام قال الامام قلت انا شكوله ولي ولم يفعل مصاحبا كان النبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر بهما المرآن يقتدي بهما اقتدي بهما يا يقتدى يا نقتدي بهما بمناسبة سبب شو ومن كان حدث علي بن ابي بكر عن ابي بكر قال الله شكر عن ابي بن سمع قال وبي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم على رمضان نزلت من السماء بجد كل الرجال ونزل القران فقالوا جميعا وعلمنا سنه ومن كان عن ابي بكر شر الصلاه يعبد الله ويقول لهم تعالى يقول عن قال الله الذي رضي عنه الى ان الحديث بلا ولا واسع من هذه الحديث بعمل كذا داني مقابل مناسب جوړنا احسن الهدي ویل شي احسن عطف کې په لفظ احسن الحديث بیا منصوب وا او عطف په محل کې مبتدا وا بیا مرفوع شابه محمد بن سنان قال حدثنا قال حدثنا رجال صحيح عن ابن عمر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يقولون ذلك على وهي على من كان فهذا من عقل وإذا حدث محمود بن عباس على حدثنا سيدنا وحيانا وعن علي قال حدثنا سيدنا مينا قال حدثنا محمد بن عبد الله بن عمر بن قال النبي صلى الله عليه وسلم وغيره فقال بعض من الأولاد وقال من العين لا قال يتضانا فقالوا إن الرسول سائل معنا واضربوا لهم مثلا فقال بعضهم إنه نائم وقال بعضهم إن العين نوى يقتل ولد تأكيدا والقلب يمضان فقالوا مثله كمثل رجل بنى دارا صفة عجيبة وجعل فيها فريق ما دو يوم وانشك إذا القرآن وبعث داعيا ومن أجاب الداعي دخل الدار لمناسبة السباب وكان من المحسوبة ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم يأكل من المحسوبة فقالوا أولوها له يفقها قالوا إنه نائم تأكيدا ويبيان وقال بعضهم إن العين نائمة والقلب يحزان وقالوا الدار الجنة والداعي محمد صلى الله عليه وسلم ومن أطاع محمدا صلى الله عليه وسلم لمناسبة السباب فقد أطعنا ومن أطاع محمدا صلى الله عليه وسلم فقد أطعنا ومحمد فرق بين الناس إذ فرق يا فرق بين الناس كافر او مسلمان امتیاز په بیان دا قائد صحیح او سرا تابعه قتيبة بن سعيد عن ليث عن خالد عن سعيد بن ابي هلال عن جابر رضي الله عنه رجع الى النبي صلى الله عليه وسلم راكب بكيري وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن ابراهيم عن همام عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال يا معشر القراء استقيموا برابر شيء اعوجاج الكرانشي فقد سبقتم سبقا بعيدا دير كوچت يا فمرتبو کې د نور خلقنا یا مخکې د نور خلقنا او ډیر مخکې والي د کبادي مسلمانان بدل ډیر نوڅوي تاسو په دې بلار روان یا په مرتبه بین خلقم يمينا وشمالا فقد وللتم ضلالا بعيدا وبعد ذات الولي يعني تاسو خلق دغه تو غایت سنت په اعتماد کې وبه قال حدثنا ابو قريب حدثني ابو قريب قال حدثنا ابو سامة عن بريد عن ابي بردة عن ابي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انما مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل اتى قوما وقال يا قوم اني رايت الجيش بعيني لا ترجو من ذنبي واني انا النذير العريان معنا بكلمه فنجاءتكم منكم سرعه فاتعوا طائفه من قوم فاتجار كرالا اولاد على مهر بيت بينات بنجوا وقدمت طائفه منهم فاتوا مكانهم سبا کی رات کی بدی اجے بفالکهم وتاهم وذلك مثل من اطاعني الله دا غضبون بچ بچ دشبی حمد او دشبی عبادت کوا پھر وتمغورا واتبع ما جئت به ومثل من عصاني وكذب بما جئت به من الحق الله بهلاكي وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابي هريرة
رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم واستخلف أبو بكر بعده وكبر من كبر من العرب فقال عمر لأبي بكر كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله ومن قال لا إله إلا الله عصم من إيمانه ونفسه إلا بحقه وحسابهم على الله قال والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة يوم لبنمني فإن الزكاة حق المال والله لو منعوني كذا يوم قال كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لمناسبة شو أخذت يغسل زيت خاصم لقاتلتهم على منعه فقال عمر رضي الله تعالى عنه والله ما هو إلا أن رأيت الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق وقال ابن بكير وعبد الله يعني الذي عنه غير عناقا وهو صح ولو الناس عناقا وإقالا هكذا لا يجوز لا يجوز وإقالا في حديث شعبي مرسل هذا قال قتيبة عقالا دعا سيدي والبديشة قدم عيينة بن حسن بن حذيفة بن بدر فنادى على ابن أخيه جحر بن قيس بن حسن وكان ذا حر من النفر الذين يديهم عمر مجلس بين الزيكول وكان القراء وأصحاب مجلس عمر ومشاورته كهولا فبراغان لوكزوانا وعيانا قلوارة يا ابن أخي هل لك رجل هل لك تعالى فارس بجاهدك عند هذا الملك عمر فتستأذن لي عليه فقال سأستأذن لك عليه قال ابن عباس فاستأذن لعيينة فلما دخل قال يا ابن الخطاب والله ما تعطينا الجزل إن ما نراك وما تحكم بيننا بالعدل فغضب عمر حتى هم جواقيه به قل يا أمير المؤمنين إن الله قال لنبيه صلى الله عليه وسلم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين فما مقدى بقاك من الجاهلين دي والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه وكان وقافا زربود للعمل به عند كتاب الله لمناسبة شوف وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر أنها قالت أتيت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه حين خسفت الشمس والناس قيام وهي قائمة تصلي وقلت ما للناس فأشارت بيدها نحو السماء فقالت سبحان الله وقلت آية هي آية قالت برأسها آية نعم فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه ثم قال ما من شيء لم أره إلا وقد رأيته بمقام هذا حلق الجنة والنار وأوحي إلي أنكم تفتنون في القبور قريبا من فتنة الدجال فأما المؤمن أو المسلم لا أدري أي ذلك قالت أسماء ويقول محمد هو محمد صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات فأجبناه وآمنا ويقال نم صالحا مناسبة دباب دغل فأجبنا اتباع سنته إنك موقن وأما المنافق بالمرتاب لا أدري أي ذلك قالت أسماء ويقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوني ما تركتكم يوشي واضحي بس تفوزون مكوي إنما أهلك من كان قبلكم سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فتقول لك الشيء ترك اختلاف مكوي وإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه ده مناسبة دبا وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم بالكتاب